السلام عليكم حاجة. هل فعلا الجزائريون الذين يذهبون إلى المغرب ممنوع الدخول إلى الأراضي الجزائرية؟ والله العظيم هذا كاينة منها. سمعت parce que كاينة واحد الجزائرية راحت المغرب 5 خطرات، وكي جات داخلة قالوا لها ما تدخلش، ممنوع تدخل الجزائر. شتو صاحب، شتو وين وصلنا يا صحابنا، شتو وين وصلنا الجزائر، وين وصلنا. ça veut dire قال لك دارت الجزائر واحد القانون زعما اللي يروح الكيان الصوص ويروح المغرب ممنوع يدخل الجزائر، وهذا القانون قال لك زعما هما مازالوا ما طبقوش، mais يبداو يطبقوا فيه، mais مازالوا ما عداوش فيه، مازالوا ما داروش الدستور. mais قال لك من بعد les élections هادو يعاود يديروا القانون هذا، من يذهب الى المغرب كانه ذهب الى كيان الصوص. ça veut dire ممنوع على الجزائريين الذهاب ni كيان الصوص ni المغرب، المروك كيما نقولوا. والله صعب الدعوة يا خاوتي، والله العظيم. اخويا خاوتي بارطاجيو هذه المعلومة حتى توصل باش كامل الناس تعرف، تبعتو باش تعرف. voilà والله العظيم واحد القوانين كيديروا فيها يا خاوتي، c'est un truc de ouf والله. السلام عليكم.